مرحبا بكم في ديما معاك، وين ما تكونوا احنا ديما معاكم. واليوم باش نهزوكم معانا للجنوب الشرقي بتاع البلاد التونسية، باش نهزوكم لجزيرة الأحلام جربة. وباش تحكي لنا على جربة وعلى عادات جربة وعلى كوجينة جربة في رمضان استدعينا لكم لأنيسة بن جمعة. مرحبا بك أنيسة. عايشك، merci pour l'invitation. شقان الفطر ديما فما الزميته اللي هي عيطوا لها دردوره زاده، وهي c'est بسيسة شعير تتخلط بالماء وياسر تروي، هذاك علاش يشربوها معناتها يشقوا عليها الفطر. عليها الفطر مع كعبه دقله comme tout le monde. Bon، عندنا الشرموله اللي هذيك يقعدوا يحضروها من رمضان كامل، هما يختاروا في الحوت ويختاروا في البصل باش يحضروهم للعيد. Sinon عندنا aussi حاجة ياسر نحبها انا، وان شاء الله من بعد باش نعملوها مع بعضنا. اللي هي؟ اللي هي المسفوف بالقديد. هذايا مسفوف حار. مالا توا تلبس الطبلية هذه نتاعك وتدخل معايا الكوجينه باش توريني هالمسفوف المالح هذا. مالح bien sûr. المسفوف الجربي اول حاجة يتكون من القديد bien sûr المسلي، علوش ولا بقري، يلزم برشا بصل، طماطم concentrée، لفاحات، فلفل احمر حار، تابل، فلفل اكحل، كركم وملح. هذوما les bases الاولانيين bien sûr. الكسكسي، البطاطا هذيا والقراع نعملوهم مقليين ونزينوا بهم avec الفلفل. Bien sûr. Bien sûr الزيت نتاع القديد، toujours زيت القديد. اول حاجة نحطوا الزيت المسلي القديد في الغاز في المقفول. بعد البصل. من بعد انا لا انا نقص فلفل، هو تنجموا تحطوه كامل comme تنجموا تقصوه. نبدا نرمي ولا؟ اي، ابدا ارمي في الزيت باش نقليوه خاطر يخرج مطعم بنين، ومن بعد باش نحيوه. اسمع. اه، الريحة بدات تخرج ياسر بنينه الريحه، والمسفوف يحب التقليه ويحب الزيت ويحب التشخشيخ. بصل توا. توا نحطوا البصل. البصل alors يلزمنا نستعملوا البصل المكعبر الكبير، de préférence الاحمر. بنت بصل. بنت بصل نقليوه مليح مع القديد، ومن بعد juste ياخذ الزيت نتاعو ويتقلى شويه، نحيو une partie. توا باش نحطوا الطماطم concentrée ونحطوا له الفلفل الاحمر يتقلى. حرك شويه، خليه يتقلى البصل والطماطم والفلفل الاحمر. بلا تو باش نحط الكركم، شوية من الفلفل الاكحل هاكا تهز. اي، فلفل اكحل وتابل. والتابل. والتابل قد ما يتفوحوا قد ما يطلع بنين وفاوح. باش نمرقوه. باش نمرقوه توا، باش نمرقوه توا، باش نعملوا الكسكسي. مادام هو خذا غلوه نغطيه. Voilà، لازم مش ياخذ غلوه، لازم يطيب. توا باش نحطوا الكسكسي نتاعنا، نحط عليه قطرة ماء، قطرة صغيرة ماء. شوية زيت. وشوية زيت زيتون. Donc هذايا الكسكسي نحطوه توا، بدا يسخن هذاك. يفور. يفور، نخليه ربع ساعة يفور، من بعد نقلبوه، نحلوه، نعاودوا نرجعوه شوية. ومادام هو فور احنا نقليو الخضرة ولا لا؟ شو نقليوهم هذوما، نحضروهم باش وقت اللي نسقيه ونزينوا بهم، فهمت؟ مع الجرينات الفلفل. توا فاتن حطينا ليدام. بدينا باليدام هو اللي سقيناه باليدام. سقيناه باليدام. توا باش نبداو نحطوا صلصه نتاعو، هو توا. بارك الله ما شاء الله. نصبوا الصوص مشخشخه بالبصل، ونحط عاد فوقه كالشيخات اللي خليناهم. دز جوابين الجربة، دز جوابين الجربة، دز جوابين، سلم لي على مامو العين جربة. توا انيسة هذا هو المسفوف بالقديد الجربي. ايواش، هذا هو مسفوف حريقة البصلة.